السلام عليكم. عندي فيديو زائد ملف صوت بدي ادمجهم مع بعض عن طريق تطبيق فوتوز. باجي على السيرش، طبعا هذا ويندوز 10، بكتب فوتوز، بيطلع عندي التطبيق هيو فوق، بنطر عليه بيطلع عندي التطبيق. بيجي عندي هون آخر خيار فيديو إديتر، بنطر عليه. الآن هون شو بيحكي لي؟ ويلكم نيو فيديو بروجكت، بنطر عليه. الآن بنتظر قليلا، بيطلع عندي شو بدي أسميه. أنا بدي أسميه بيرد، خلينا نسميه بيرد 2 لأنه في عندي مشروع قبل هيك. الآن بعمل أوكي. الآن هاي الساحة عبارة عن استيراد للفيديو. هون شاشة العرض، وهون شغلي بده يكون تحت. باجي بعمل آد الفيديو اللي بدي أضيفه، موجود عندي على الديسكتوب من غير صوت. بشوف وينه، هيو. الآن هي الفيديو بسحبه دراج اند دروب، بسحبه بحطه وين؟ لتحت. هذا هو الفيديو، خلصنا الفيديو. الآن أنا بدي أحط له الصوت. باجي على كاستم أوديو، هي على اليمين من فوق، بنقر عليها. الآن هون باجي فوق، هي add the audio file، بنقر عليها. فتح عندي من وين بدك إياه، أنا مسيبه هون وهون وهنا. الآن أنا أضفت ملف الصوت، بعمل done، خلصت هيك. هيو بدي أجرب شغلي. أضفت صوت العصفور زائد صوت زائد فيديو اللي هو هاي المعروض هون. خلصت الشغل. بدي اسيفه كفيديو، باجي على اليمين الاعلى فينيش فيديو، بنقر عليها. شو نوعيه الفيديو؟ بدي اياها هاي كواليتي. الان بعمل اكسبورت. شو بدك تسميه؟ على اسم المشروع بير 2. تمام، هلا بحطه على الديسكتوب، بعمل اكسبورت، بنتظر قليلا. الان هيو عرض لي اياه، اموره تمام.